دنيا باطمة والاهانة ديالها لصاحب الجلاله الملك محمد السادس نصره الله وايده وشفاه. واحد الصحيفة من الصحف اياهم كتبت بان دنيا باطمة اهانت الملك مرتين، وبعد نشرها رسالة ولاء ورسالة تهنئة بمناسبة الذكرى ديال عيد الشباب. قال لك سيدي كتحاول تمسح دوك الاغلاط اللي دارت ودوك الاهانات اللي دارت. قلبنا نشوفوا شنو هما الاهانات، لقينا السيدة شدات الغرامة، علقوا عليها الغرامة، واحد الحاجة اللي تدار هذه السنين الا ما نقولوا قرون على صحاب الفن وصحاب العروض. فالله يخليكم، الله يجازيكم بخير، خليو سيدنا الله ينصرو ويشافيه في التقار. قلبوا باش ديروا ال buzz.